طب انتوا شايفين يا جماعه دلوقتي نروح لحته تجهيزات الشقه والجواز وكده، هل انتوا شايفينه طلبات الاهل بقى مبالغ فيه؟ هل في ناس بتطلب بحاجات؟ انا متهيالي بعد اللي بيحصل في العالم ده كله دلوقتي الاكسبكتيشنز بتاعت الناس نزلت، او لو ما نزلتش لازم تنزل. مش يعني كلها والله، ما كلها. في حاجات بتبقى لازم يا بكري اللي هي اصول. يعني مثلا مفهوم. الشبكه دي حاجه لازم، متهيألي يا اما بتدفع مهر. انا مش فاهم قوي، مش عارف صح يا استاذ؟ لا بيقول لك يا اما يا شبكه ومهر يا شبكه او مهر، يا او شبكة نص أو مهر. بنص، شبكه ومهر الاثنين. مفيش سلاش. ماشي ماشي. مش المؤخر ده لما نتطلق؟ ما ده انت بتكون محدده بقى ساعتها من الاول. طب انا بحدده بناء على ايه؟ لا ده بقى في ناس تقول لك بقى ايه، لا احنا ايه؟ احنا اصحاب. لا هيقول لك المؤخر ده عشان اعالج بيه بنتي نفسيا من الطلاق. طب ما هي لو عايزه تتطلق وهي خلاص طفح بيها الكلى، تقول لك يا باشا مش عايز منك حاجه ساعات بيعملوا كده. ساعات بيعملوا كده. بيكتبوا عقد عند محامي ان لو هي عايزه تطلق، طيب نروح عند محامي بيكتبوا عقد. بس خلي بالك الناس معظمها دلوقتي احنا كنا بنتكلم في الجواز، فجأة قلبنا طلاق. فجأة